عيشة غالية برشا لهنا بصراحة. في تونس؟ في تونس غالية برشا. Écoute، انتم بصراحة عايشين ب salaire نتاع تونسي بال rythme نتاع واحد قاوري، يعني فهمت كيف؟ غالية بصفة غريبة. انت تونسية مقيمة في فرنسا؟ نعم، أنا تونسية نعيش في فرنسا، عندي 11 ans، 11 سنة توا. خرجت مع راجلي، خرجت بطريقة قانونية، voilà، بديت نأسس في حياتي بشوي بشوي وعملت صغيرات والحمد لله توا حياتي مقسومة ما بين فرنسا وما بين تونس، خاطر والديا لهنا وحياتي غادي تو، خدمتي وصغاري وراجلي كل غادي. يعني التونسي ديما يبقى مقسوم ما بين بلدين، surtout المقيمين بالخارج. كيفاش بدات حكايتك مع القرار، انك خذيت قرار انك باش تخرج للبعد؟ والله ما كنتش مبرمجة جملة، يعني حكاية الهجرة ما كانتش على بالي بالكل بالكل بالكل. مكتوب ربي كما نقولوا. تعرفت على راجلي، تزوجنا وكملت قرايتي لهنا وبعد التحقت به للخارج و voilà، وبديت حكايتي مع الغربة من 2015. منين انتوما؟ في فرنسا؟ لا، في تونس. أنا من الكاف، أصلي كافية من تاجروين. وراجلك؟ راجلي كيف كيف، هو من غادي ما أصله، والد في فرنسا. تعرفتوا في خدمة؟ تعرفنا في البلاد، تعرفنا voilà à partir من ال famille، من العائلة، تعرفنا على بعضنا، voilà. زواج كلاسيكي. زواج كلاسيكي جدا جدا. اللي ما عادش. اللي ما عادش تو malheureusement، والحمد لله ça marche entre nous، يعني بيناتنا متفاهمين، tout va bien، الحمد لله. توا نجيو ساعة، وين مشيت في تونس كي جيت لهنا؟ اكيد راك متوحشة بلادك. بالطبيعة متوحشه بلادي. انا روحت عندي نهارين توا، pour l'instant بقيت في تونس نستنى في دارنا باش يجيو بحذايا، نعديو جمعه لهنا وبعد نروحوا الكلنا للكاف ان شاء الله. عجبوك، توحشت الماكلة التونسيه، الجو التونسي؟ بالطبيعه، هذيك علاش مروحه، surtout متوحشه الماكله، متوحشه الجو، متوحشه السماء، متوحشه الشمس، متوحشه كل شيء، كل شيء في تونس متوحشته على الاخر، vraiment على الاخر. شبيك جيت بعد ال saison؟ على غالب السنة ما كتبش، ما روحتش في الصيف خاطر كانت عندي مشكلة في الاوراق، تجديد الاوراق ماك تعرف تاخذ برشا وقت. وقت اللي استاهلت الفرصه، voilà، روحت. جيت للمشكل بعيني، فما مشكل نتاع اوراق تو، خاصة بين تونس وفرنسا والاتحاد، شنو هو؟ خاص برشا عباد تو وحلت في الاوراق. في الاوراق اللي ماشيين بامور قانونية والا اللي من غير؟ امور قانونيه. امور قانونيه، il y a beaucoup d'attentes، il y a beaucoup beaucoup d'attentes، les préfectures ils sont débordés، il y a énormément d'immigrés là-bas، فما برشا مهاجرين يعني، والمطالب كثرت عليهم، les préfectures sont saturées، يعني فما برشا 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 délais d'attente باش يعطوك ورقة تسافر بها ولا يعطوك carte ال séjour نتاعك، ساعات تبقى 6 شهور، عام وانت طالع. شنو اللي تبدل؟ انت عندك 11 سنه، شنو اللي تبدل اللي عندهم؟ كثرت ياسر المهاجرين، كثرت بصفة غير عادية بصراحة، كل الجنسيات من أفارقة، توانسة، مغاربة، جزيرية، مصريين، من كل الجنسيات، من كل الجنسيات. شنو أحوال التوانسة غاديك؟ والله صراحة. والله توانسة ديما مشرفينا. انا بصراحة نشوف في ولاد بلادي غادي اللي عندهم ريستورونات، اللي عندهم كراهب باهيه، اللي عندهم ديار. التوانسة خدامه خدامه، شابو للتوانسه، ياسر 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 مشرفينا بصراحه. يكونوا. يكونوا بالقدا بالقدا، هذه حاجة تفرح بصراحة وتفرحني انا كتونسيه مقيمة بالخارج، نشوف ولاد بلادي منورينا ونشوفهم يكونوا ونشوفهم مستحفظين على رواحهم وعلى فلوسهم ويعملوا بها حاجة باهيه. عيشه غالية برشا لهنا بصراحه. في تونس؟ في تونس غالية برشا. Écoute، انتم بصراحة عايشين ب salaire نتاع تونسي بال rythme نتاع واحد قاوري، يعني فهمت كيف؟ غالية بصفة غريبه، اي. وانت اللي جاي بالوروات تقول غاليه. انا جاية بالورو ونقول لكم اللي هي غالية غالية بصفة غريبة بصراحة تونس. يعني العيشة عيشه تونسية والمستوى مستوى اوروبي. Exactement, exactement, c'est tout à fait ça. Et ça, je tiens à le dire parce que ça m'a choqué quand enfin, je suis venue depuis 2 jours. يعني اللي نصرفوا في نهار مثلا غادي ما نصرفوش، اللي نصرفوا في نهار لهنا نعيش به جمعه غادي ولا نهارين ثلاثه، حاجة كيما هكا. بصراحة غالية غالية تونس. خاصة فيش؟ في كل شيء. Après انا مانيش يعني شعبية وما نمشيش للاسواق والكل شيء، نقضي magasin général كيما مستانسه غادي، يعني الاسواق بصراحة غالية في كل شيء. المواد الغذائيه، في الترفيه. غذائيه، في كل شيء، في كل شيء. نقول لهم تعلموا صنعه، تعلموا صنعه، تعلموا صنعه، هذيك هي اللي باش تنقذكم وهذيك هي اللي باش تحل لكم برشا بيبان voilà. ثقة لا، عملوا على رواحكم، عملوا على ذراعكم وفلوسكم وهذاك هو. هذاك هو اللي شكرا. عفوا، voilà. عايشك، bye bye.